أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس عليكم ليس عليكم جناح جناح أن تبتغوا أن تبتغوا ليس عليكم جناح أن تبتغوا ليس عليكم أن تبتغوا فضلا من ربكم فضلا من ربكم فإذا أفضتم من أفضتم من عرفات عرفات فإذا أفضتم من عرفات فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله فاذكروا الله عند المشعر الحرام عند المشعر الحرام فاذكروا الله عند المسجد مشعر الحرام فاذكروا الله عند المشعر الحرام أوقف كان حرام أسم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه واذكروه كما هداكم كما هداكم واذكروه كما هداكم واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله وإن كنتم من قبله لمن الضالين لمن الضالين وإن كنتم من قبله لمن الضالين وإن كنتم من قبله لمن
الضالين आपने मिन क़ब्लिही ये गुन्ना छोड़ दिया था। जी सुम्म अफ़ीदू ثم أفيضوا मिन हैसु من حيث أفاض الناس أفاض الناس ये गलती कर दी आपने अफा अलीफ को ना अफाद الناس أفاض الناس واستغفروا الله واستغفروا الله ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله ثم أفيضوا من ये गलत पढ़ रहे हो अफीदू पर मद भी नहीं और मिन पर गुन्ना भी नहीं है जी फिर पढ़ो सुम्मा अफीदू मिन ثم أفيضوا من फिर गुन्ना कर रहे हो मिन हैसु من حيث जी आगे पढ़ो पढ़ो من حيث फिर गुन्ना कर दिया आपने من حيث أفاض ये अफादन लंबा क्यों कर रहे थे अफादन नासु أفاض अफा الناس अफा अलिफ को लंबा करना दौद को नहीं करना अफादन नासु أفاض الناس दौद मोटा बनना है अफादन नासु أفاض الناس واستغفروا الله واستغفروا الله वस बारीक पढ़ो वस्ता भी बारीक वस्तगफिरुल्लाह واستغفروا الله इन्नल्लाह गफूरुर रहीम إن الله غفور رحيم भाई रर नहीं है गफूरुर रहीम غفور رحيم फिर पढ़ो إن الله غفور رحيم